أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين. صدق الله